صراحة الدراري اللي داروا واحد الماتش واعر، تقاتلوا. My life be like, yeah. Oh my God. Did you? امريكا، كندا. أرضنا أرض عمك. الطرواميله تاعنا هذو. تاوي تاوي. عباس، عباس، زيد شربي الحامي، زيد. لا لا، 3000 كي صرالها 3000 غير échauffement شغل باش pour éviter de choquer l'estomac، راك فاهمني؟ قلقنيش، انا راني عادة كي نبدا. عباس، زيدني 20 mille حامي، زيد. mille فليت على بالك. اه معليش. وعباس، ما تنساش la touche تاعك بلا ما نقول لك. طريق فمك، شحال فيه من étage؟ في ثلاثة، ناوي ان شاء الله زيد الرابع. هذا spécial شغل غير dessert. لا حول ولا قوة الا بالله. تسقسيك برك. واش؟ انت تسكن هنا؟ ها، انا راني جيت ضيف برك وراني رايح. انت اللي تسكن هنا. ال sachet تاعي ما جبتوش. هذه قعدت له على ال sachet، انا ملك قاعد يدور درك على ال sachet. ها روحي انت شوفي كش ما تجيبي له، هاكي غير قاعدة، هيه مسكين هيه مسكين. ما جابوا له؟ نوضي يجي هضري، تحركي على روحك. ايه صاحبي، شوفي داركم ودي له ياكش ما ناس ملاح امك. هذه ماهيش امها، هذه امها يا اخي، امها ميته انايا، هذه امها جده هذه الكبيرة. راح تحوس لي هي. ال sachet. راح تحوس لك على ال sachet، دوك تجيب لك ال sachet. بصح كيفاه كنت واقف، طحت ولا عمر ولا ماكش متذكر خلاص؟ ال sachet كان منا وقلبته منا وما لقيتوش، هو كان منا ثاني ومن بعد عود من انت؟ انا بني ادم كي دايرين ماشيين معاهم. يا ربي قلع الجزائر من الكره الارضية، قلعها، تنقلع تنقلع، ما توليش كاينه كاع، تولي متقوبه الكره الارضية، au moins ت respirer شوية، يدخل الهواء في وسط الارض ويخرج. ما عندهاش قانون هي باش نحسبوه، ما نحسبهاش انا، نقله direct على حساب. على حساب واش؟ Ça dépend، لا كان grande taille، petite taille، سمين شوية. باش نحسبوا السمين؟ مستغرب، لا نستطيع. علاه؟ احتفظ بالواحد. شو دخل الواحد؟ نروح من الحادثة، نحسبوا الطول تاع مستطيل. كمل. نحسبوا الميزان تاعه. ميزان شو دخله؟ هادو الساد les ingrédients تاع مستطيل. سما هادي la recette تاع مستطيل. وبأقل تكلفة. نو قاع طيحوا بالقحاب ومن بعد طيحوا وتقولوا الناس ما تطيحوش. نفاق تاع الزبي. شو دخل زبي في زكوك؟ وش دخل زكوك في الزبي؟ واش دخل زكوك في الزبي؟ ولا واش دخل زبك في زكي؟ خلونا متمنيك عم يعيطوا لي. في موضوع آخر، نعالج قضية الشاب آدم بلومز والمتهم بجريمة اغتصاب راح ضحيتها أربع فتيات، ثلاث ذكور وقط من سلالة السيامو. يجدر بالذكر أن المتهم قام بالنشر في صفحته الرئيسية على منصة تويتر قبل ساعة ونصف من الحادثة قائلا: الموت ولا الطنة تعود. أسعد باستضافة السيد باتر كول ساول، المحامي والناطق الرسمي باسم آدم بلومز. نعم، تفضل سيدي. Oui سمية، لا لا، واحد نص ساعة ونجي maximum، راني في الخدمة دركا. Oui، les crêpes، ما نسيتش les crêpes، نجيبهم لك ونقول له يدير لك فوقهم هذيك ال noix de coco اللي تشتيها. على بالي بك، على بالي، ماشي مشكل. نعتذر عن الخطأ التقني، سوف نعيد الاتصال بالسيد. نعم سيدي، أنا أسمعك حاليا. مثل ما قلت، المتهم بريء. نعم سيدي، أود التوضيح أننا لم نتهم. الله.